السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. راح فيكم في فيديو جديد على القناة. وصفة اليوم هي وصفة جد اقتصادية 100%. يعني جبت لكم هذه الحلوى ما فيهاش خمارة ولا زبدة ولا هذوك المكونات اللي نسحقهم باش نديروا حلوى شابة. تقدري ديري هذه الحلوى بأبسط المكونات عندك في كل بيت. كاين هذه المكونات. نسحقوا 100 غرام تاع فلون. انا درت النكهة تاع الفراولة وكاس قل ربع تاع الزيت. نخلطوهم مليح في رحبة وما نسحقوش تاني نديرو السكر في هذه الوصفه. كما تعرفوا الفلون ديجا حلو ومخلطينها مع السكر، يعني ما تسحقوش كامل السكر تزيدوه هنايا، هي غادي تجي حلوه بلا ما تزيد لها سكر. نزيدو عليهم 2 كيسان تاع فرينه نغربلوهم مليح ونخلطوهم مع هذاك الزيت والفلون. نخلطو كلشي مع بعض. هنايا في هذه الوصفه استعملت 2 كيسان تاع فرينه كما راكم تلاحظوا. نخلطوهم هكا في الاولى بالفوي، بعد كي العجينه تبدا شويه تتماسك غادي نزيدو عليها الكاس زاوج تاع الفرينه. لازم ندخلو كاع الفرينه مليح في العجين، وفي هذه المرحله غادي نزيد الكاس زاوج. وضروري الفرينه لازم تغربلوها مليح باش ما تديلكمش هذوك الحبيبات. هذه العجينه غادي تلاحظوا بلي غادي تجيكم ما تطيقوش تلموها. في هذه المرحله غادي بعد ما نخلطها مليح وندخل الفرينه في العجينه هكا مليح، غادي نزيد عليهم بيضه واحده باش تخلي القوام تاع العجينه يتماسك. هذه العجينه تجي تتفتت بزاف، لازم تسعفوها غير بالسياسه. من بعد كي تجي تشكلوها كريات غادي بالك تغبنكم شويه، بصح نتوما سعفوها غير بالعقل. هنا زدت عليها بيضه واحده باش كما قلت لكم العجينه تاعنا تساعدنا ونطيقوا نلموها. دخلوا هذيك البياض اللي زدناه مليح في العجينه هكا كما راكم تشوفوا. من بعد نروحوا نشكلوها كريات. انا استعملت الميزان باش يكونوا الحبات تاوعي كاع مستويين، متساويين عفوا. الوزن تاع الحبه الوحده درته 30 غرام، يعني راه وزن متوسط. الحبه تاعنا ماشي كبيره بزاف وماشي صغيره بزاف، راهي متوسطه هكا باش يخرجوا لي كاع الحبات كامل عندهم نفس القياس. بعد ما كنت وزنت الحبه تاعي درتها في الماء كوكو رمتها كيما راكم تشوفوا هنا. شوفوا درت شويه عجين كيما هكا وكيما تشوفوا نفس الطريقه، يعني تضغطوا عليها مليح هاشكون ما تسعفوهاش كيما هكا وما تضغطوش عليها غادي تبدا تكسر لكم، ما تطيقوش تلموا العجينه تاعكم. نتوما قضبوا شويه من العجينه وقعدوا تدركوا عليها مليح باليد تاعكم براحه اليد. من بعد غير بشويه وشكلوا كريه بلا ما تضغطوا عليها باش ما تعاوش تتكسر وتنحل لكم. ورمضوها في النوات كوكو كيما راكم تشوفوا. تحصلوا على هادو الحبات. انا تحصلت على 20 حبه الله يبارك كيما راكم تشوفوا بابسط المكونات. تحصلت على 20 حبه في ما با 5 دقائق ولا 10 دقائق كاع. ندخلوهم الكوشه طيب واحد 20 دقيقه بلا ما ينشفونا ويدوا اللون الذهبي من الفوق ومن التحت هكا شويه يحمرون من التحت ونقلعوهم. كما راكم تشوفوا الحلوى تاعنا راهي مشقوقه زادتها جمال. هذه كانت وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. شوفوا الحلوى تاعنا كي جات، تصيبوها هي مقرمشه من البرا ومن الداخل تصيبوها طريه. شوفوا تتفتت غير لوحدها. ان شاء الله تكون وصفة اليوم نالت اعجابكم، واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليق مشجع. والسلام عليكم.